عنده مايك. بس راح احكي. اساله انت، اساله ميكروفونك عندك. خليه قاعد. ايه خذ راحتك. طبعا من البدايه اني اشكره. ايوه خطا. ايوه حجي خالد. ايوه حجي خالد مستشار رئيس الوزراء يقول خالد عبد الواحد قبيان سيكون هناك تكريم للفريق يليق بمستوى الانجاز من رئيس الوزراء. هذا المطلوب. تستاهلون وتستحقون. يابا مسجاتكم تزوخ بالراحه. بس برغام عاط المايك حق المترجم بس وقول لي ارجع لك اياه. بس انت ما سالت. خليه يسال. خليه يسال غير يسال. عنده مايك. اسال. عندي مايك. عندك؟ طبعا بالنيابه عني وعن الكادر كله اللاعبين نشكر مدرب كاسياس على كل ما قدمه للمنتخب، على فكره العالي، يعني شكرا له. انا بالنسبه لي هواي استفاديت من عنده، واخواني اللاعبين يمكن نفس الراي مالتي، فاشكره واتمنى له التوفيق ان شاء الله. واللي اطلبه بالمرحله القادمه الكل يساند هذا يعني الانسان، لان هذا يحب العمل ويحب الخير للعراق، فاتمنى له التوفيق ان شاء الله. وش تقول الشعب العراقي؟ مناسبة الفوز. Okay. No, yo le quiero dar las gracias primero a todo mi staff. أولاً أشكر كل الجهاز المعاون. A todos los que formáis parte de esta expedición, al oficio, a los utilleros, al doctor, a vosotros, a Madi, a todos. أيضاً كل المتواجدين مع الفريق من إداريين، من مدير فريق، من أخصائيين علاج طبيعي، من أطباء، كل المنظومة. A la afición por todo el apoyo que nos ha dado. وأيضاً للجماهير بسبب المساعدة والمساندة اللي حصلت. Pero mi mayor felicidad es por vosotros, por los jugadores. لكن أكبر سعادة ليا هي ليكم بسببكم، أنا سعيد عشانكم. Os lo he dicho muchas veces y creo que os merecíais esto. وأنا قلتها مرات عديدة، أنتم تستحقون. Habéis soportado muchas críticas. أكيد استقبلتم نقد مرات عديدة. Críticas que no tenían razón. نقد بدون أسباب. Y les habéis dado la vuelta. لكن أنتوا رديتوا على النقد ده. A los que antes escribían cosas malas sobre vosotros. وأي شخص كتب أشياء سيئة عنكم Ahora van a tratar como héroes. أعتقد هم دلوقتي حاسين هم مكانهم فين. Pero esto solo acaba de empezar. لكن دي فقط مجرد بداية. Sabéis que somos muy pesados. احنا عارفين ان احنا يعني تقال شوية عليكم في الشغل. Ahora vamos a dejar descansar. هنسيبكم دلوقتي ترتاحوا. Pero prometemos que cuando volváis en marzo لكن نوعدكم لما ترجعوا في مارس vaya a tener reuniones, entrenamientos. هيبقى في اجتماعات وتمرينات. Reuniones, entrenamientos. واجتماعات وتمرينات مرة أخرى. واجتماعات وتمرينات مرة أخرى. Muchas gracias. وشكرا جزيلا، أنتم تستحقوا. شكرا تصفقوا حق مدربكم. زين انا بس بعد اذنكم عندي مكالمه بسويها قدامكم. يلا تسمحون؟ لا خليك انت المذيع برغام. انا اليوم انا ضيف معاكم، بس انا اكد لكم بعض المعلومات اللي تجيني يعني، فلذلك احنا نحاول ان احنا نتصل ونسمع ونستمع. ركزوا انتوا لازم تركزون. اللي يعجبني فيك حارب احنا لازم نركز مع بعض. يا شباب ارفعوا يدكم فوق يا رب يردون. استاذ اسعد حبيبي يعطيك العافيه. يسلمك. احنا الله يسلمك نبي منك كلمه، الشباب كلهم يسمعونك وعلى الهواء. استاذ اسعد شباب العيداني المجلس سلم لي عليهم، ساعة اتصلت بي على مودهم. لا انا اكلمك على اللاعبين العراق، على اسود الرافدين. ألف مبروك، هذول شبابنا وولدنا، وحقيقة الحمد لله حققوا اللي كل الشعب الآن فرحان به. هي فرحتنا، أهم شيء أنه أنت تسعد الناس وجاسم. فإذا سمعوني فألف تحية لهم. اليوم الشعب كله فرح من فرحهم. الحمد لله.
الحمد لله. يحكي بالاعلام. ها؟ يحكي بالإعلام. ابو حسن، نعم. هو السؤال بس قول لي نعم او لا. بلى. في سيارات حق اللعيبه؟ ابو جاسم، هم اذا يسمعوني انا اسعد العيداني ما اقول كلمات راجعه. وقلت لك انا الشيخ من يقول كلمه ما يرد عنها، انا اعرف به والله نعم. ما يحتاج، انا احكي نيابه عنه. يونس، هذا يونس يمك؟ نعم. واللعيبه كلهم يسمعونك. اكيد يعني. شيخ شلونك؟ شوف الله يحفظك، قلت لهم بمباراه بعد فوزهم على قطر وكانوا يصوروني، فقلت لهم قطعوا التصوير ما قبل يصورون. فما اريد انه هذا، قلت لهم حتى لا يصير حتى ضغوطات نفسيه عليكم. بعد المباراه النهائيه هسه انت لو ما متصل بي كان انا هم سويت لهم اياه حفله وتكريم. الحمد لله. شوفوا اليوم قالوا يابا، البعض يقول يابا ليش ما صعدت على المنصه؟ قلت لهم انا اليوم المنصه صعد عليها العراق، مو مهم منو يصعد عليها بعد. كفو. ممثل اليوم الاخ رئيس وزراء هو مثل العراق، فبعد النتيجه خلاص هذا التمثيل الاهم. شيخ طبعا شهادتنا مجروحه بيك اليوم، انا طبعا بالملعب وتلفت ما شفتك. طبعا شيخ اسعد دائما كل وقت يعني جهده مبذول في كل مكان، يعني تشوفه بالملعب، تشوفه خارج الملعب، تشوفه بالقاعه، تشوفه يعني حتى مرات ما يلحق يكون متواجد على حدث يصير. أنا طبعا نيابة عن كل الوفد وعن الاتحاد العراقي وعن الجماهير العراقية نشكرك شيخ على كل الدعم اللي سويت لنا اياه. طبعا أنا متفاجئ اليوم ما شفتك، لأن أنا أعرف بك أنت كنت بغير مكان، الله أعلم، لأن أنا أعرفك أنت ما تقعد أبدا، يعني حتى الناس كبار الشخصيات للأمانة قاعدين على كراسيهم، بس شيخ أسعد كان يفتر وكل ساعة يروح في مكان من يصير شغلة. شيخ أسعد أنت إنسان راقي، إنسان طيب، ونيابة عن كل إخواني اللاعبين أشكرك وأشكر دعمك، وطبعا نجاح البطولة لك دور كبير بيها، ومبروك عليك وعلى أهل البصرة على هذا النجاح الكبير. شكرا يونس، شكرا. نجاح البطولة أولا يحسب لأهل البصرة، يعني أنا من أقول شكرا أهلي بالبصرة. ثانيا يحسب لكم أنت يونس وهذا الفريق، أنت فرحت العالم في 2007 واليوم رجعت وفرحت العراق كله، وحقيقة اليوم مو العراق فرح، العراق والخليج كله فرحانين بفوز المنتخب العراقي. فذولي أبنائنا ويستاهلون ويستحقون، وألف تحية لكل من ساهم، كابتن عدنان ولا الأخ وزير الشباب ولا السيد رئيس وزراء ولا حتى الرئيس وزراء السابق، أنه الكل من سعى. والتحية الأولى أقولها أنا للشيخ حمد بن خليفة. أبو خليفة أصلا هو اللي وضع اللبنة لكي تكون البطولة بالبصرة، والحمد لله صارت البطولة بالبصرة ونجحت، والبصرة أزهرت وبيضت وجه كل العراقيين اللي وجههم أبيض دائما وناصع البياض. والنعم بك شيخ، والله كفو منك، يستاهلون أهل البصرة ايش محافظ. الله يحفظك حبيبي. الله يخليك شيخنا، تسلم لي على الشباب. وقلت لك انا من اقول كلمه ما تراجع، قلت لهم قبل لا تحكي شيخ، قلت لهم نيابه عنا شيخ اسعد من يقول شيء خلاص اخذها مال. يستحقون. مشكور يا ابو حسن، مشكور. تسلم سيادة بسمعك تحيه اللعيبه الحين، مبروكين يا شباب. بارك لهم والله، شوي تعبت اليوم، كان هسه اجيك. ما عليك، والله يشرفني، تدري انك انت اخو عز وغالي يا ابو حسن. تسلم. الله يحفظك، الله يحفظك، الف شكر. شكرا لك. زين شباب، احنا انت لا تخبلهم علي بعد، ما اقدر الزمهم بالنوم. المرحله الاولى، المرحله الثانيه بعد ما نقدر نلزمهم بعدين. منو؟ لا احنا معاك. وينه؟ شوف. الو استاذ محمد، شلونك حبيبي؟ في مكالمه، لحظه لو سمحتوا، يونس ما يرد على المكالمات المهمه. حط سبيكر. الله يخليك. سبيكر كابتن. رحم الله والديك، الله يخليك. سبيكر كابتن. ما في شيء شباب، عادي. اي موجود. بشر على هذا الرقم 2 موجود. اوكي اوكي بس وصل
نطلع. يا ابدا النون ده يبارك لي شبيك. زين خلنا نشوف هاي جاكم الإعلانات. الخير مالكم دخل. الو لو سمحتوا شباب لو سمحتوا مرحبا استاذ. اهلا وسهلا. استاذ ابراهيم البغدادي رئيس المجلس الاقتصادي العراقي. انطاهم سياره. نعم عزيزي. استاذ اول شيء مبروكين الفوز. مبروك علينا وعليكم وعلى الشعب العراقي. نشكر كل دول الخليج، الاتحادات، الشيخ حمد رئيس الاتحاد الخليجي على دعمكم، على مجيئكم، على دعمكم للعراق، وعلى الصورة اللي أظهرتوا فيها العراق بأفضل حلية. ثق خالد، احنا من 2007 بعد صدور قانون الاستثمار ولغاية الآن شقد تعبنا من واشنطن إلى طوكيو إلى أوروبا مع رؤساء الوزراء، جذبنا استثمارات بمقدار اكس. خلينا نقول برنامجك هذا اجتني مئات التليفونات من المستثمرين من كل العالم، زملائنا طلبوا يجون للعراق بعد ما شافوا التغطية الإعلامية الخليجية، وبالذات برنامجك الرائع وبرنامج المجلس والأخوة اللي عندك. فكل الشكر والتقدير لك أستاذ خالد، كل الشكر والتقدير لك. هذا حق واجب، احنا نعتبرونه ابد من ضمن اعلامكم وربعكم واخوانكم احنا. استاذ ابراهيم، نعم اللعيبه كلهم يسمعونك. نعم. هل في مفاجاه للاعبين؟ واذا في مفاجاه بعرف ايش المفاجاه؟ اولا هي مو مفاجاه، وسائل الاعلام كلها حكت فيها. إيه؟ بس جنابك تقول للمشهد انا ما اقدر احكي لها، ما تعرفني. بلد في بلد احمد، دوله الخليج بالامارات، يونس يتذكر وبرغام قلنا لهم مليار دينار تبرع اذا فزتوا بالكاس. ما فازوا بس لعبوا لعب رائع. سوينا لهم حفله بشيراتون بغداد وكرمناهم بذاك الوقت مبالغ مجزيه. فكيف الان وجابوا الكاس؟ نعم اكو 30 سياره باذن الله راح تنشحن من دبي باسمائهم، راح ناخذ الاسماء كامله وراح نسوي لهم حفله بقريه دجله اللي شرفتنا. هاي احد مشاريع المجلس الاقتصادي. المجلس في مشاريع اكثر من 40 مليار دولار اللي هو يضم كبار رجال الاعمال في مجال الكهرباء والطاقه والحديد، وراح ننسق مع مكتب رئيس الوزراء وندعو اولادنا الاحتفاليه، وان شاء الله نسلمهم مفاتيح السيارات اللي راح هاي اقل ما يمكن القدم. استاذ ابراهيم، استاذ اول شيء احنا نقول بيض الله وجهك، وحقيقه هذا كرم كبير منكم حق اللاعبين، بس هو عدد الوفد كامل تقريبا 40 يعني شخص بين لاعب واداري ومدرب واخصائي، ويعني احنا ما نقول لك شيء بس احنا نقول لك العدد يعني. يونس يضحك، ابو ذنون يضحك. ان شاء الله دوم يضحك، ان شاء الله دوم يضحك ان شاء الله. بالتنسيق مع اخونا كابتن عدنان قبل اسبوع الان جت الاحتفاليه جينا بطائره خاصه احدى طائرات المجلس. احنا اليوم طلعنا المطار بغداد نجي وحاجين قاعات رئاسيه، وكنت ناوي اجي اسلم عليك لكن نسمع عن الاوضاع ومناشده واخوان الحقيقه يعني ما اجينا، جينا البركه بالموجودين. فكابتن عدنان هو طلب مني 30، احنا صورنا 24، قال لا الاداريين وياهم اريد 30، ومع ذلك نراجع الاخوه بمجلس اداره ونناقش الموضوع. اما 30 سياره انا ملتزم فيها للاعبين كلهم، نعم، زائد للاداره. مجرد انك انت تجتهد حق الربع والاخوان بيض الله وجهك. الربع الشباب يحيونك. شخصي فقط، هذا التبرع من اخواني وياي بالمجلس الاقتصادي طبعا، يعني مو فقط اني واخواني وزملائي. كلمه اخيره اريد اقولها استاذ خالد، قالوها قبل اخواني، نعم، بس انا اريد اعبر عنها بطريق اخر. ثق لو قبل البطوله بسنه سالين كل عراقي تقول له نسوي البطوله يمك بس ما تاخذ الكاس فرضا، او نسويها بغير بلد وتاخذ الكاس. الكل يقول لك ما اريد الكاس، تعالوا الناس تحبكم والناس تريدكم. صح. وانا فرحان لان من اجيتوا اكتشفتوا الحقيقه انه العراق مظلوم كان حتى بالاعلام مع الاسف يعني.
صراحه. احنا شفنا ونقلنا الصوره حق الجمهور استاذ الله ابراهيم. يحفظك. الله احنا يسلمك. طمعانين باذن الله بالاخوان بعد اللي شافوه انه تكون دوره 27 28 ايضا تكون ان شاء الله في بغداد باذن الله. نطمع بكرم اخواننا ونخليكم بعيوننا مثل ما اهل البصره الكرماء اللي مو جديد عليهم بيضاء وجهنا امامكم مثل ما كل مناطق العراق. وشو نسوي تجاهكم؟ احنا مقصرين. جزاك الشيء الله. اللي سويتوه رائع وعظيم ببساطه لان انتم وسائل اعلام دوليه. اخواننا الاعلاميين والنعم منهم، لكن بصراحه ما زالت وسائل الاعلام محليه. بينما انتم نقلتونا للمجال الواسع الفضاء الدولي. فكل الشكر والتقدير لجنابك ولقناتك ولضيوفك وكل القنوات الخليجيه اللي دعمت العراق وبينته بهذه الصوره. واكرر شكري لاولادي واخواني الاداريين والمدرب الرائع اللي ادار المباريات رغم وجوده يعني اسبوعين 3 اسابيع فقط قبل الدوره. فشكرا للجميع على هذا النجاح الباهر. شكرا استاذ خالد. شكرا استاذ، شكرا ابراهيم. شكرا استاذ ابراهيم، الف شكر. شكرا لك. شكرا. استاذ شكرا. ابراهيم البغدادي رئيس المجلس الاقتصادي العراقي. كمجلس الاقتصادي مش طبعا هو عضو رئيسها، يوعدكم ان شاء الله ان في مزيد. حلوين يا شباب، حلوين حلوين حلوين. واللي يعني في النهايه يعني كناس ثقه انا اتكلم على تواصل مع الاخ يونس او الكابتن عدنان درجال او الاستاذ اسعد المحافظ او وزير الشباب البلغوم، احنا نقول على الهواء مباشره. هاي اللعيبه بالنسبه لي انا كنز، اللي يسووه مو بشوي. في التحليل المباريات كنا نشوفهم شلون يقاتلون حتى اللحظات الاخيره، والهدف انهم يسعدون الشعب. طبعا اليوم من حقهم ان يتكرمون، لان هذول اسعدوا 40 مليون عراقي داخل العراق وخارج العراق. فلذلك انا فرحان فيهم حقيقه، لانهم يستحقون بمدربهم وباداريهم وبالاخصائي العلاج والبدني وكل حاجه بصراحه. بعدين ضرام قوم كمل مقابلتك، خليك من الشاي. عندهم تكريم. ها؟ عندكم تكريم؟ ها مقرفون. عندي تفضل. طبعا هسه خابرني رئيس البرلمان الاستاذ محمد الحلبوسي، ايضا هو والشيخ خميس الخنجر، اثنينهم راح يسووا لكم كراميه خاصه بكم من صالون بغداد. من اخوان هسه احنا عندنا منافسه بين الرئاسات، يعني هسه الرئاسه تذكر مسجاتكم لا ما يدوا واحد. لا الشباب يقولون خلينا نطول بلكي بعد. احنا بالنسبه لنا التكريم واحد، يعني رئيس البرلمان الشيخ خميس واحد ورئيس الوزراء واحد. طبعا كل واحد له تكريم خاص به، وحتى الاخوان اللي هسه قال لكم على السيارات ذولا واحد، وبعدين يجيكم تكريم. مهند عطني الكاميرا هني لو سمحت. هنودي ميمي. ميمي شلونك؟ مبروك لك حبيبي، مبروك لك. ولو افتقدناك اليوم اخوانك كمين ينتظروك تجهز وترجع لهم. بس زين ابو طبر، عوض ابو طبر. صعب بعد. هو قال قبل البطوله. ميمي المدرب يبي يكلمك. My boss is I mean very sick. صوته تعبان. صوتنا راح. I don't have voice. Okay. Come The back. next week we told شنو؟ slowly. Okay. الاسبوع الجاي احكي وياك، تواصل وياك. Okay. حضر نفسك، حضر. مهند حبيبي مبروك. حبيبي كابتن مبروك. تستاهلون الفرحه. الف مبروك. ننساك وشغلات نحكيها. مع السلامه حبيبي، نشوفك على خير. مع السلامه. يا شباب
بكره بس احنا بس طبعا باسم اخواني اللاعبين ايضا لا ننسى دور الاخ احمد المبرقع وزير الشباب، طبعا من اول يوم استلامه اجى لهنا اعترف بالشغل بالمنظومه، وايضا ابو حيدر. طبعا ابو حيدر احنا بنبارك لان ابو حيدر البطوله مالته هو رئيس الاتحاد العراقي موجود بها، بس هذا للامانه يعني يستحق. رجال وزير الشباب كان له دور مهم وفعال هنا موجود. شكرا سياده الوزير. زين الحين لحظه شوي، انتم الحين متى بترجعون حق انديتكم؟ احنا صدق احنا ردنا الجماعه عندنا هنا باكر يردونا. ها؟ باكر ترده؟ هو الحجز مالتنا باكر بس هم يردون السبت. هسه احنا على المباشر، هسه احنا عندنا بالنسبه لنا المرخيه من عندنا بالمرخيه؟ والشمال؟ هي الشمال اوكي، والمرخيه منو عندنا رئيس النادي؟ يا المسيفري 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 احنا ندبه براس عبد الله المعرفي، عبد الله المعرفي ويتوسط يقول عنده عبد الله مبارك مدير النادي بعد مدرب النادي الكابتن عبد الله مبارك. عبد الله مبارك الاخوان يعني تعرف فرحانين وماخذين البطوله. عندنا ابو طبر ايمن وعندنا امجد عطوان، ويحتاجون ايضا يبقون يومين على مود يحتفلون ويا جماهيرهم بالبصره وفي بغداد، يعني يستحقون ذولا بعد التعب. اتمنى منك يعني تريحهم هاي اليومين تنطيهم لهم، واكون ممنون لك انا. لا اسبوع شو اسبوع؟ لا هو يريد يروح، هذا ما يقدر يعرف اللؤلؤه 24 ساعه اكثر باللؤلؤه. لا 24 ساعه ميمي ما اخذهم ولا قيهم هناك ياكلون باللؤلؤه، ياكلون 24 ساعه. حلو. زين برهام كمل مقابلتك. روح هناك، روح علي دارين هالمساكين هناك جلال والشباب كلهم. لا